الوقت يرحل والحياة قطار يمضي كما شاءت له الأقدار. إننا ضيوف والحقيقة أنه لا بد يوما ينتهي المشوار. فيا أيها الباكي على دنياه هل سألتها أين الأوائل صاروا؟ والله لو عشت عمر سيدنا نوح، حتى قال القائل إذا عاش المرء 60 عاما فنصف العمر تمحقه الليالي، ونصف النصف يذهب ليس يدري لغفلته يمينا من شمال.